وما كتحلى الطبلة ديال الفطور الا بهاد المخيمرات اولا البطيبطات الصغار اللي كيجيو خاويين ودرناهم بالزرع. عندي هنايا جوج زلايف من هاد الطحين ديال الزرع اللي محيد له النخاله ديالو، مغربل مزيان، كيبقى هكا رطب. عندنا جوج زلايف وزلافه ديال الفورص. عندي هنا واحد جوج معالق كبار ديال الحليب غبرة، البصله غبرة، شوية ديال الزعتر مطحون، الملحة، الخميره المعجونه، وشوية ديال الثومه غبرة، والمنسمه تيبقى لكم اللي عندكم غتنسموا به. صافي غنخلطوا كلشي بالماء عادي وغنعجنوها مزيان. انا درتها هنا في العجانه، تعجنوها بيدكم اولا في العجانه اللي بغيتو. صافي دلكناها مزيان، غنديروا لها واحد شوية ديال الزيت البلدية. نتوما كتشوفوا كي رطبه العجينة، غنديروا واحد شوية ديال الزيت البلدية، غنديروها غير من الفوق. صافي ونخليوها تخمر، غنغطيوها ونخليوها تخمر مزيان. صافي خمرات العجينة ديالنا، نتوما كتشوفوا كتجي خامره. صافي غنطلقوها بالمدلك ونقسموها على الكويرات اللي بغينا. صافي كنطلقوها بالمدلك وحنا كنرشوا الطحين ديال الزرع باش خدمنا. صافي ما تكونش رقيقه، يعني تكون هكا شوية السمك ديالها شوية غليظ. صافي ونقطعهم هاد ال cercle القياس اللي بغيتو، انا بغيت نديرهم هكا صغيورين. صافي ونديروهم في اللاطه ونخليهم عاوتاني يخمروا. صافي درناهم كويرات، غنخليهم يخمروا مزيان ونطيبوهم في المقله ثقيلة. صافي هما خمروا الخمرة الثانية، خمروا مزيان، المقله هي كتسخن. دابا غنطيبوهم. صافي غير يتنفخوا شوية نقلبوهم. صافي نقلبوهم دابا. ما تنساوش تجربوا الوصفة وتردوا عليا، ورمضان مبارك سعيد.